حاجه دايما بقولها في الوقت ده من كل سنه في البرنامج الحقيقه، ونفسي تبقى قاعده عامه او نفسي يتعمل لها حاجه. بحلم، انا بحلم على الهوا معاك يعني ان يبقى الطلبه دول قبل ما يختاروا كليتهم اللي هم يقول لك اصل التنسيق هو اللي وداني والتنسيق هو اللي جابني. لا، انت انزل شوف شركات المختلفه او الوظائف المختلفه، وقبل ما التنسيق يطلع وقبل ما الدرجات وقبل كل الكلام ده، وشوف انت نفسك في ايه. اروح شركه مالتي ناشونال مع اي حد اعرفه واشوف الشركه دي المحاسب ده بيشتغل ايه. اروح عياده اقعد مع جوز بنت خاله ابن عمي الدكتور فلان الفلاني، اقول له يعني استضيفني ساعتين ثلاثه حاجه، اشوف بس حضرتك مهنتك ايه، هفضل ساكت واتابع. اروح مش عارفين، اروح كل الوظائف واشوف انا حبيت الشغلانه دي او ما حبيتش الشغلانه دي. ايه رايك؟ يعني انا نفسي ده يحصل الحقيقه بشكل بروفيشنال، يعني نفسي يحصل بشكل ان تبقى حاجه بتتعمل على مستوى الدوله كلها، ان الطلبه حتى من اولى ثانوي، يعني مش لازم ثانويه عامه، 3 سنين دول بيلف على مهن كتير يلاقي نفسه. لان انا لما كنت في ثانويه عامه يا دكتور، انا اخترت الجامعه بس مش بناء على انا مش عارفه المهنه دي ايه، بس بناء ان نفسي فيها، لكن ممكن بعد ما ادخل اقول لا مش ده اللي انا كنت عايزاه. اللي حضرتك بتتكلمي عليه ده اتعملت عليه دراسات نفسيه لكيفيه اتخاذ القرار. بجد؟ والله في حاجه اسمها الاختيار او القرار المستنير او القرار المبني على الحدث. يعني ايه مستنير؟ يعني انا معايا معلومات فعلا وافيه، شفت الحاجه بعينيا وبناء عليه اخترت هذا الاختيار او قررت هذا القرار. هناك بقى ان انا ايه بالفراسه، مش كده زي ما بنعمل أيوة. بقى معظمنا. لا ده واضح ان الطب ده حاجه حلوه او الهندسه شيء جميل، دي مع ان انا ولا شفتها ولا اعرف هي بتعمل ايه ولا بيكسبوا كام. ففعلا دي فكره جميله جدا. لو المدارس الثانوي عملت رحلات للطلبه بتوعها على مدار السنه، يروحوا مصانع، يروحوا شركات، يفهموا كده، بيسموه حملات وعي. ابقى واعي بكل الحاجات اللي بتحصل، يقعدوا مع المهندس والدكتور والضابط وكل المهن والنجار يعني كل المهن ورجل الاعمال، يقعدوا معاهم ويشوفوا ايه مميزات وعيوب كل مهنه. هيبقى ساعتها اختيارهم مستنير، مبني على ان انا شايف الامور على حقيقتها. طب احنا كاهالي ممكن نعمل ده؟ يا ريت، حتى يا ريت. يبقى الحلم يتحقق وتبقى حاجه عمليه بتتعمل بالفعل. اقول لحضرتك ان ده بيتعمل في مصر، بس للاسف في المدارس الفنيه بياخدوهم على مدار الدراسه بتاعتهم في الثانوي، يروحوا مصانع مختلفه وشركات مختلفه. طب ما ده حلو عشان جدا، اختار بعد كده اني معهد فني او كليه فنيه هكمل فيها. فيا ريت كمان ده يطبق في بقيه المدارس، ده هتبقى فكره جميله جدا. يبقى حاجه بتتعمل والولاد يعرفوا وتساعدهم على الاختيار السليم فعلا. نعم، وكل جهه تستضيف الطلبه ويروح ويشوف وكده. وده نقول حتى يحصل ده في يوم من الايام يا رب. خلوا ولادكم، خدوا ولادكم واسالوا، انتوا اكيد كل واحد عنده في عيلته حد، في معارفه، في جيرانه، في اصحابه، ويروح ويزور ويقضي يوم ويشوف مشقه المهنه ومميزات المهنه، ويفهم بالظبط سوق العمل شكله ايه، بدل ما هو ايه داخل بالسمعه. يعني دي فكره حلوه.